نخدموا مع بعض بان ولي اولا خبز الحليب. وكاين اللي تيقول لي حتى القراشل لانهم تيشبهوا بزاف القراشل المغربيه ديالنا، غير حنا في القراشل تنضيفوا الزنجلان، حبه حلاوه، النافع وغيرهم من الحبوب المنسمه. كيف ما تشوفوا معايا تيجيو غزال، يمكن لينا نخدموا بهم الفطور بزاف، تنخدموهم الفطور وتنخدموهم حتى الكاسكروط. يعني المكونات سهله، فقط خاصنا غير نتبعوا الطريقه ونتبعوا المقادير كيف ما هما. وباش ما نطولش عليكم غادي ندوزو نشوفوا المقادير. هنا عندي واحد كاس ديال الحليب، وعندي تقريبا واحد 2 معالق ديال خميره حبيبات ما عامرينش بزاف، نقولوا حنا ممسوحين. غادي نخلطهم على هذه الطريقه اللي تشوفوا معايا. بالنسبه للمقادير بالجرام غادي تلقاوه في صندوق الوصف. عندي هنا 2 بيضات، غادي نحاول نحركهم كذلك مع بعض. هاد الوصفه هي الورقه التقنيه ديال الاكاديميه التقنيه ديال الشيف ندبوه. جربت بزاف ديال المقادير ولكن هذه حمقاتني وهي اللي بقات معتمده عندي تقريبا هذه شي عام. هنا هنضيف ديك 14 غرام ولا 15 غرام ديال الفاني، تقريبا 2 باكيات ديال ساشيات ديال الفاني. هنا عندي سنيده، وهنا عندي تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الملح. غادي نضيف 500 غرام ديال الدقيق تدريجيا، طبعا مع التحريك حتى تولي عندي واحد العجينه اللي تتلصق في اليد في المره الاولى. وهنا كاينين بزاف ديال الناس اللي ما تعرفش تفرز ما بين البريوش وما بين الباولي اولا خبز الحليب. كاين واحد الفرق بيناتهم، وكاينين بزاف ديال الا بغينا نقولوا بزاف ديال التقنيات مختلفه ما بين هاد 2 ديال انواع ديال ما بين البريوش والباولي. ان شاء الله في اخر الوصفه غادي نقول لكم شنو الفرق بيناتهم. هنا كيف ما تشوفوا غنحاول العجينه عندي انا هنا تتلصق في اليد، غنحاول نجمعها عاد من بعد غنديرها فوق سطح العمل باش ندخل فيها هذيك الزبده ديالي. الزبده كما تشوفوا على درجه حراره الغرفه. هنا غنحاول ندخل العجين، انا خدمت غير بيديا، اللي عنده العجانه مزيان يكون احسن. هنا غنحاول ندخل ديك الزبده كيف ما قلت لكم بشويه وبتدريج حتى ندخلها كلها في العجين ديالي. هنا واخا تشوفوها تتلصق راه ماشي مشكل، من بعد ما غادي ينسجموا كاع العناصر غادي تولي عندنا يعني عجين اللي طيع ومزيان. هنا من بعد ما دخلت كاع ديك الكميه ديال الزبده اللي عندي، غنحاول ندير واحد شويه ديال الدقيق باش نجمع داك الجوانب ديال العجين اللي عندي في سطح العمل. وغادي ندلك تقريبا واحد 8 دقائق حتى 10 دقائق باش ديك العجينه ديالي تولي طيعه تماما. غنعطيه هاد الدليك كيف ما تشوفوا معايا هنايا. هنا بدات تتجمع ليا وبدات ما بقاتش تتلصق ليا في يدي. غادي نحاول نجيب واحد لو بول اللي غنديرو فيها باش غنخليها ترتاح. وهنا غنخليها ترتاح واحد الساعه ديال المكانه، ساعه ونص، ومن بعد ارجعوا باش نكملوا. هنا من بعد ما اختمرت لي مزيان
انا خليتها ديك ساعه وربع هكاك. غنحاول نديرها بهذه الطريقه باش نحيد داك الهواء اللي فيها. وغادي نحاول نشد من الجناب وندير الوسط باش نخرج العجين ديالي ونحطه فوق سطح العمل. نحاول نقادة على شكل كرة باش تهز معايا كلها كيف ما تشوفوا هنايا. هنا غنحاول نقطعها قطع صغيرة لانها من بعد تتخمر لينا وتضاعف الحجم ديالها. هنا غنحاول نقطعها قطع صغيرة كيف ما تشوفوا معايا هنايا. وغادي نبدا نديرها دوائر كيف ما تشوفوا. وكيف ديما تنحاول نقدم لتحت باش يعطيني واحد السطح اللي متساوي ومقاد. كما قلت لكم جربت بزاف ديال الوصفات ديال الباولي، خصوصا انني انا من عشاق الباولي، ولكن هاد الوصفه تقريبا كما قلت لكم شي عام هادي باش طبقتها ديال شاف ندبوه. يعني عجباتني بزاف. خبز الحليب ديالنا او الباولي ديالنا تيبقى رطب مفشفش، يعني واخا دوز عليه واحد يومين ولا هادي تيبقى كيف ما هو، سواء دخلتيه للثلاجة او لا خليتيه غير في بواطه في البلاصه الخاصه به تيبقى ممتاز. هنا من بعد ما كملت دوك الكويرات ديالي كلهم اجي نوريكم الطريقه ديالي في التشكيل. غنحاول يعني نتكها واحد شويه وغنشد الجوانب وغادي ندير لهم بهذه الطريقه هذه. غنحاول نسدهم بحال نتكهم واحد شويه ونقادهم بهكا ونشد الجوانب ونقادهم. انا بغيت هذا الشكل نديروه على شكل يعني مستطيل بهذه الطريقه تيجي الشكل ديالو زوين. هذا الشكل كنت شفتو في واحد المخبزه في الرباط تيديروه واعر بزاف ولذيذ بزاف، وفي هذا الشكل تيجي واحد المنظر ديالو منظر غزيول. غادي نحاول نخدم تقريبا شي 5 ولا 6 بهذه الطريقه. طريقه سهله، هي تبعوا دوكشي اللي في الفيديو تبعوا غادي يصدق معاكم ممتاز. غادي نديرو في اللاطه اللي غندخلها للفرن. كيف ما تشوفوا تنشد جوانب وتنورك عليهم شي شويه وتنشكل داك الشكل ديال المستطيل ديالي. هنا هاد الربعه غادي نخدموهم بشكل اخر، كل 4 نخدموهم بشكل. هاد الشكل غادي نخليه دائري وهاد الشكل غادي نديرو بويضي بواحد المنظر تا هو زوين. غنحاول نقادو على هاد الشكل وتا هو كذلك غادي نسدو من الجناب وغنشكو هكا وغنحاول نقادوه شي شويه بحال تقولوا خبز البانيني كما هكا. غنخليه وغنديرو تا هو في اللاطه اللي غندخل الفرن. غنعاود معكم واحده اخرى. ما تخافوش من العجين، خدموا به عادي جدا. غنقادو كيف ما تشوفوا معايا هنا وغنديرو في اللاطه اللي غندخلها للفرن. غنحاول نخدم معكم هادو باش تعرفوا الطريقه بالضبط كيفاش تنخدموا بها وكيفاش تيجينا شي بهذه الطريقه تيجينا مفشفش من الداخل.
كيف ما تشوفوا معايا هنايا. تنحاول نبسط ما امكن الفيديو وتنحاول نشرح ما امكن باش ملي تبغي اولا ملي تبغي سواء انت راجل اولا مرأة ملي تبغيو توجدوا الوصفة توجدوها وانتم متأكدين انكم غادي تنجحوا فيها وما غاديش تضيعوا في المكونات ديالكم. هنا غادي نخليهم يرتاحوا تقريبا واحد نصف ساعة على حسب درجة الحرارة ديال الغرفة ديالكم. من بعد ما اختمروا لي انا هنا عندي واحد صفر بيضة مع شوية ديال الحليب، غادي ندهن به الباولي ديالي. عاد من بعد غادي ندخلو الفرن اللي ديجا سخون لتحت، انا فرن الغاز لتحت درجة متوسطة والفوق درجة مهيلة، المدة ما بين 12 دقيقة حتى ل 15 دقيقة على حسب الفرن ديالك نتيا. هنا كيف ما تشوفوا غندخلوا الفرن ديالي. هنا اللاطه الاخرى غادي ندهنها هي كذلك، وغادي نوريكم الطريقه ديال التزيين ديالها كيفاش غادي نزينو. لحد الان راه الطريقه سهله، فقط غير تبعوا طريق المراحل اللي وريتكم في الفيديو. هنا المقص ديالي وغنحاول نقطع باش يعطيني داك المنظر الوسط، وهنا نشد موس ونقطعو على 3 حتى هو تيعطي منظر زويون. وغادي نخليه حتى نخرج اللاطه الاولانيه وغندخلو هو كذلك، لان ما تيديش لي واحد المده بزاف. هنا بغيت نهضر معاكم على بخصوص الفرق ما بين الباولي والبريوش. البريوش هو طبعا من لا فامي ديال لي كيك، لا علاقه ليه بالباولي. الباولي هو من لا فامي ديال لو بان، يعني طريقه الاختمار ديالو مختلفه. البريوش خاصو يبقى ليله كامله في الثلاجه، وخاصو يعني العجينه ديالو تتبقى تتلصق في اليد، داكشي علاش خصنا نخليوه ليله كامله. اما الباولي تيختمر فقط ساعه اولا ساعه ونص وتا يمكن لينا نخدمو به. كذلك المقادير ديال الباولي والبريوش نفس المقادير، ولكن الكميه تتختلف. ان شاء الله نخدم معكم البريوش وغادي تشوفوا الفرق بيناتهم. هنا من بعد ما طابلي الباولي ديالي تيكون بهذه الطريقه. نتمنى انه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.